من IIPC كندا والعالم القرآني الشهير محمد شيخ. تقديم أول مصحف ملون في العالم، كتاب الله، أداة قيمة لأي طالب للقرآن، مصممة بطريقة أن يتعلم أي مبتدئ مبادئ النحو القرآني بسرعة وسهولة. كل كلمة وحرف من القرآن تم ترميزها بالألوان لسهولة الرجوع البصري، وجميع آيات القرآن تم تجميعها معا بخط وشكل ممتعين، مع كتيب مرفق في الخلف يوفر تعريفات ومبادئ شاملة لقواعد اللغة العربية مع الأمثلة. على مر السنين، مختلف الناس قد خدموا القرآن من خلال تسهيل البحث عن الآخرين والبحث عن كلمات القرآن وتطوير فهم أفضل لكتاب الله الوحيد. هناك العديد من الأدوات المتاحة في العالم لمساعدة الناس على القراءة وفهم القرآن، ومع ذلك المصحف المشفر بالألوان هو الأول من نوعه وسهلة المتابعة، مما يساعد الناس على فهم قواعد القرآن بسرعة وسهولة. في بداية هذا الكتاب ستجد كل أسماء الله 100 والتي تم أيضا ترميزها بالألوان، ولكن بالإضافة إلى ذلك ستعرف أيضا لأول مرة 100 اسم من كتاب الله جمعت معا في نهاية الكتاب. ساعدنا في الترويج وإحضار أول كتاب الله المشفر بالألوان إلى العالم وتقرب الناس من رسالة الله. نحن نحتاج مساعدتك لتغطية تكلفة النشر. نقدم النسخة الرقمية مجانا على موقعنا الإلكتروني www.iipccanada.com حتى نتمكن من طباعة الكتاب الورقي للتوزيع في جميع أنحاء العالم بمساعدتك. تبرع بسخاء ويصبحون أعوان الله وساعدنا في تحقيق هدفنا. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته.